مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للمملكة المغربية والتي قدمتها نزولا عند طلبكم في آخر سبر آراء قمت به في هذه القناة، وأنطلق معكم بهذه المزرعة التي توجد في الصين، وهذه ماكدونالدز في نيويورك بأمريكا، وهذا مجمع سكني مهم في مومباي بالهند، وهذه ناطحة سحاب في لندن ببريطانيا. ما تشترك فيه كل هذه البلدان أنها كانت أماكن أزمات، وفي بعض الأوقات أماكن ازدهار اقتصادي، ويمكن قريبا أن تكون مكان الانهيارات وحتى الانفجارات السكانية أو المجاعات والتي قد تقررها قريبا الأمة المغربية. يمكن أن يتبادر إلى ذهنك دخول المغرب إلى صناعة أشباه الموصلات التي ذكرتها في حلقات فارطة، ويمكن أن تؤثر في هذه الدول، ولكن هذا ليس بالجواب عن هذه الحلقة. يمكن كذلك أن يتبادر إلى ذهنك الثروة السمكية العملاقة للدولة المغربية وتأثيرها في الأمن الغذائي لهذه الدول، ولكن هذا ليس بالجواب أو ليس له علاقة بهذه الحلقة، والجواب يكمن في الذهب الأبيض الذي تمتلك المغرب 75% من الاحتياطي العالمي منه، وهو الفوسفات. أجل عزيزي المشاهد، الفوسفات هو العنصر الذي سيحدد الأمن الغذائي في كل العالم، وبالتالي عدم حصول الدول على احتياجاتها من هذه المادة الحيوية سيؤدي إلى صراعات دولية. وبناء على ما سبق ذكره يمكن لنا التساؤل فنقول: ما هي هذه المؤشرات التي تدل على الصراع الذي أصبح وشيكا؟ وكيف تستفيد المملكة المغربية من هذه الثروة العملاقة؟ كذلك ما هي الصناعات التي ترتكز على الفوسفات؟ وهل صحيح يوجد منافسة تهدد هيمنة المغرب في هذا المجال الذي يمتلك كما ذكرت 3/4 الاحتياطي العالمي؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وأنطلق معكم أعزائي المشاهدين بالإجابة عن أول تساؤلات هذه الحلقة، وهي استعمالات الفوسفات. يستخدم الفوسفات في الأدوية وفي الاستعمالات الطبية بشكل رئيسي، كذلك يستعمل في الصناعات الكيميائية مثل صناعة الأحماض الفوسفورية. كذلك يمكن أن يستعمل الفوسفات المكلسن كغذاء للماشية، وهذا ليس بالأمر الهين في ظل تدهور الثروة الحيوانية في العالم، وتستعمل كذلك كجزء في المواد الحافظة بالنسبة للمواد الغذائية. ولا ننسى كذلك صناعة الأعلاف والزجاج والصابون وحتى المتفجرات وتنقية المياه، كلها ترتكز على جزء مهم من الفوسفات. وأهم استعمال نجده في الزراعة وتحديدا في الأسمدة، والمغرب له تاريخ في هذه الصناعة، وأبرز مثال على هذا هو توقيع الملك المغربي مع رئيس نيجيريا مؤخرا على اتفاق بناء مصنع للأسمدة في نيجيريا بخبرات مغربية. والأسمدة طوال القرنين الماضيين كانت السبب في وفرة الطعام وقيام إمبراطوريات ونهوض دول. ونمر الآن إلى جزء مهم من هذه الحلقة، وهو شرح الصراع العالمي الذي أصبح وشيكا. وننطلق بنمو عدد سكان العالم من 1.6 مليار بشر إلى 7.7 مليار بشر على مدار 100 عام الماضية، وهذا يمثل تحدي للبشرية لإطعام كل هذه الناس. ولكن بفضل الأسمدة الزراعية تمكنا من تحقيق إنتاج وفير يلبي احتياجاتنا، ولكن لا ننسى أنه كان هنالك دائما سوء تقسيم للموارد ما نتج عنه مجاعات في بعض الدول. ومن المرجح أن يصل عدد سكان الأرض في سنة 2050 أي بعد حوالي 30 سنة إلى 10 مليار بشر. ومع ارتفاع السكان وتقلص المساحات القابلة للزراعة فتلبية الاحتياجات الغذائية أمر صعب للغاية. وحتى تفهم عزيزي المشاهد سوف أقدم لك هذا المثال. مثلا شخص له 10 أبناء وله 10 هكتارات، كل هكتار سوف يلبي احتياجات ابن واحد،
وهؤلاء الأبناء كبروا وتزوجوا وأنجبوا أطفالا، وبالتالي أصبح الهكتار الواحد يلبي احتياجات الأب والأم والأبناء بدل أن كان يلبي احتياجات شخص واحد. وبدورهم الأبناء كبروا وبنوا منازل لهم في ذلك الهكتار، وبالتالي تقلص ذلك الهكتار بجزء مهم للغاية لفائدة بناء المنازل، وأصبح المساحة الزراعية المتبقية من ذلك الهكتار الواحد لكل فرد تلبي احتياجات 4 أو 5 أشخاص. وبالتالي الهكتار الواحد الذي كان يلبي احتياجات شخص واحد أصبح أقل من هكتار ويلبي احتياجات أكثر من 3 أو 4 أشخاص في نفس الوقت. هذا ما يحدث في الأرض الآن. وبعد أن عرفنا أهم الضغوطات نمر الآن لشرح الفرق بين الاحتياطي وإنتاج الفوسفات. يمكن أن تقول لي عزيزي المشاهد أن المغرب ليس المنتج الوحيد للفوسفات، ويوجد فرق بين الاحتياطي وقدرة الإنتاج، وأن هذه المسألة مستبعدة جدا. فالصين مثلا لديها ثاني أكبر احتياطي في العالم والمقدر ب5%، والذي في الحقيقة لا يقارن باحتياطي المملكة المغربية، ولكن تنتج 4 أضعاف ما تنتجه المغرب سنويا، والتي لديها 3/4 الاحتياطي العالمي. وأكررها، هذا رقم مهم للغاية. وبمناسبة ذكر الاحتياطي، تحتوي الدول العربية على أكثر من 90% من الاحتياطي العالمي. فسوريا مثلا لديها 3% من الاحتياطي العالمي، الجزائر كذلك لديها 3% وأقل بقليل، تونس لديها 1%، مصر 1%، السعودية كذلك. وتنتج هذه الدول كميات هامة لأسواقهم الداخلية وتصدر للخارج. مثلا الدولة التونسية تصدر ما مقداره ربع ما تصدره المغرب من الفوسفات. وأقول لك عزيزي المشاهد أن أغلب الدول التي لديها احتياطات تقدر ب1 و2% سوف تنضب احتياطاتها في أغلب الأحيان بموفى سنة 2040. وحتى لو كانت مثلا الآن تونس تنتج ربع مثلا ما تنتجه المملكة المغربية، فإن هذه القدرة الإنتاجية سوف تتضاءل بمرور الزمن، لأن لديها أقل من 1% من الاحتياطي العالمي. وبناء عليه ستكون المغرب في سنة 2040 هي المنتج شبه الوحيد والمتحكم في سوق التي ستكون متعطشة لهذه المادة. وبناء عليه يمكن لنا الآن أن نمر لجزء بالغ الأهمية في هذه الحلقة، وهو أسعار الفوسفات. يمكن أن تقول لي عزيزي المتابع أن أسعار الفوسفات تعتبر رخيصة مقارنة مع النفط أو الغاز الآن، لكن لا تنسى أن النفط والغاز لديها ما يعوضها من مصادر الطاقة البديلة مثل الطاقة الشمسية وطاقة الرياح وما إلى ذلك، لكن الفوسفات ليس له بديل حاليا. لذلك نجد أسعاره في ارتفاع، فلقد قفزت أسعاره بنحو 80% منذ أوائل عام سنة 2020. وفي سبتمبر من عام 2021 حظرت الصين تصدير أي من الفوسفات الخاص بها على أمل التأكد أن لديها ما يكفي من الفوسفات لإنتاج ما يكفي من الأطعمة وزراعة محاصيلها في المستقبل المنظور. وبالتالي يمكن أن تصبح المغرب هي المتحكم الوحيد في سوق الفوسفات، ويمكنها أن تحدد أسعاره لأنه لا يوجد منافسة، وستبيع الفوسفات لمن يدفع لها أكثر. وسوف تطلب الدول العالم ود المملكة المغربية. ويمكن أن تقول لي عزيزي المشاهد أنه يوجد أسمدة أخرى في العالم ولا يقتصر السماد على الفوسفات فقط، فنجد مثلا النيتروجين، وهو سماد ناتج عن مخلفات النباتية أو الحيوانية التي يتم إضافتها إلى التربة لتتحلل ببطء وينتج عنها مواد عضوية، وهو أقدم أنواع الأسمدة ويتم إنتاجه بكميات محدودة. ويعود تاريخ اكتشافه إلى سنة 1802 حيث اكتشف ألكسندر فون، وهو مستكشف أوروبي سافر عبر الأراضي البيروفية، عندما اكتشف شيئا غريبا لاحظه في دولة البيرو، حيث أغلب أراضيها غير مناسبة للزراعة في مجملها،
لكن الحقول البيروفية كانت مليئة بالمحاصيل الخصبة والصحية. بالإضافة إلى النيتروجين نجد سمادا آخر وهو مركب أساسه البوتاسيوم. أولا احتياطاته تكفي لمئات من السنين عكس الفوسفات الذي احتياطاته محدودة. بالإضافة إلى أن أكبر احتياطات منه موجودة في كندا وتصل إلى ثلث الاحتياط العالمي، ونجد احتياطات تفوق 10% في روسيا وبيلاروسيا. كذلك الصين احتياطاتها تقدر بين 10 و20%. وبالنسبة للأسمدة الفوسفاتية أو بوتاس فإنها أسمدة مركبة تحتاج إلى مواد كيميائية أخرى. كما برز منذ عام 2010 نقاش ساخن حول تصرف الدول بعد نفاذ الفوسفات الصخري في العالم، فقد قدر المسح الجيولوجي الذي أشرفت عليه الولايات المتحدة الأمريكية أنه لدينا حاليا ما يعادل 260 عاما من الفوسفات المتبقية في الأرض، وهذا على افتراض أن عدد السكان لا ينمو على الإطلاق، وهذا أمر مستحيل. وبافتراض استمرار النمو السكاني بمعدل مماثل عندما هو عليه اليوم، فإنه لدينا ما يزيد قليلا عن 100 عام من الفوسفات المتبقية في الأرض. ولكن هذه مجرد تقديرات، قد يكون الرقم أقل بكثير أو أعلى من ذلك بكثير. وبناء عليه يتبادر إلى ذهننا سؤال: هل السيطرة المغربية دائمة في هذا القطاع؟ في الواقع يمكن أن نأخذ مثال النفط في الخمسينات من القرن الماضي، حيث افترض العديد من العلماء أن إنتاج النفط سيبلغ ذروته في حوالي عام 1970. ولكن منذ ذلك الحين اكتشف العالم مزيدا من النفط بشكل كبير في أماكن مثل فنزويلا، المملكة العربية السعودية، النرويج، إيران، الصين. ولا ننسى أنه كانت هنالك أيضا ابتكارات تكنولوجية في استخراج النفط، والتي سمحت باستخراج النفط الصخري الذي كان غير قابلا للاستخراج نظرا لمدى صعوبة التقنية لاستخراج هذا النوع من النفط. وبالتالي كل هذا يعني أنه على الرغم من أنه من المتوقع أن ينضب الفوسفات الصخري بشكل كبير خلال العقود العديدة القادمة، وبعض المصادر المغربية تقول 700 سنة، فلا يمكننا التأكد حقا أنه لا يمكن أن نستكشف مخزونات أخرى من الفوسفات في دول أخرى أو حتى داخل المغرب نفسه، خصوصا في الصحراء المغربية. بالإضافة إلى هذا نجد أن العلماء قد بدأوا في تطوير الهندسة الجينية التي تجعل النباتات تمتص المزيد من الفوسفور بشكل ملحوظ في التربة الطبيعية لمحاولة تجنب الاعتماد على الأسمدة. وحتى الآن لقت هذه التجارب نجاحات طفيفة، ولكن في النهاية يمكن أن يبتكر العالم سمادا لم يسبق رؤيته من قبل في التاريخ البشري، وكل شيء مطروح أمام العلم. بالإضافة إلى هذا يمكن أن نطرح ملف الصحراء الغربية، والذي ما زال مطروحا على طاولة الأمم المتحدة، فإن هذا يمكن أن يهدد مصالح المغرب في استغلال ثرواته، لأنه يوجد جزء من احتياط الفوسفات المغربي حاليا في منطقة الصحراء المغربية، مما يعني أن الكثير من هذه الرواسب موجودة بالفعل في منطقة النزاع حسب الأمم المتحدة. ولكن أنا أعتبر أن الصحراء مغربية وهي كذلك مغربية، وليس هذا بأمر جديد. وما يمكن أن نستنتجه أن المغرب يطور إنتاجه ويحسن مداخيله رويدا، والمغرب يستعد لإطلاق منطقة صناعية للأنشطة الكيميائية لتحويل الفوسفات من مادة خام ذات تكلفة منخفضة إلى منتوجات ذات مردودية عالية، حيث أطلق المرحلة الأولى من المشروع المندمج في مدينة أسفي الموجه لتطوير المجمع الشريف بالفوسفات في المنطقة. بالإضافة لشركة بريطانية تستعد لبناء أول مصنع للبوتاس لها في المغرب وأفريقيا، وبالتالي المغرب ستكون دولة منتجة للفوسفات والبوتاس، وهما عنصران الأهم في إنتاج الأسمدة.
وكذلك نجد قرار المجمع الشريف للفوسفات OCP إحداث شركة جديدة برأس مال يبلغ 13.8 مليار درهم في إطار تجميع عدد من الشركات التابعة له المشتغلة في الأنشطة الكيميائية. ومنحت الحكومة الضوء الأخضر لمجمع لإحداث هذه الشركة باسم OCP نوتريكورب في مرسوم صادر في الجريدة الرسمية عدد 7105. ويتوقع مخطط أعمال الشركة المزمع إحداثها أن يبلغ متوسط رقم معاملاتها حوالي 30.6 مليار درهم خلال الفترة الممتدة ما بين سنة 2022 و 2025. وبناء عليه يتجلى لنا أن المملكة المغربية من خلال سلاح الفوسفات الأخضر كما سميته، لأنه ليس سلاح حقيقي ولكن هو سلاح يمس الأغذية في العالم، يمكنها أن تتبوأ مكانة في العالم أكثر أهمية مما عليه هي اليوم، والمملكة المغربية تعي هذا جيدا. وما رأيناه من مشاريع لتطوير هذا القطاع وإشراف على رفع الإنتاج وتنويع مصادر الدولة المغربية من صناعة سيارات ورقائق إلكترونية وطائرات وحتى في أنظمة الفضاء والدفاع وغيرها، ما هو إلا نقطة من بحر ما تقوم به المملكة المغربية اليوم. أرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت إعجابكم. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.